يا حسين أن العلي الأعلى يقرئك السلام ويقول: أنا أردت لك هذا فبماذا تجيب؟ فأجابهم الحسين إن شاء، كلام الحسين للملائكة يقول لهم: إن شاء ربي أن يراني مرملا لا قول عندي غير كوني خادما، فأنا صنيعته الذي أوعدته من منحري أسقي الفرات وزمزما. سمع الكلام فقال لي: يا حجتي سأجعل الدنيا لأجلك مأتما. الحسين يقول: فأجبته ذبحا أنا وعشيرتي، ولشوقه فيض الرقاب متيما. فأجبته ذبحا أنا وعشيرتي، ولشوقه فيض الرقاب متيما. تالله لو فرح القدير بقتلنا ها قد قتلنا للإله تكرما. الحسين يقول لهم: خلي يقتلنا من يوم العشق قاتل، مو شغلة كرم بس هو يستاهل. خلي يقتلنا من يوم العشق قاتل، مو شغلة كرم بس هو يستاهل. لسان حال الحسين يقول لهم: قضون تفرهد ويتمنى يسمع ليش، وغير الخادم وفدوتك ما قايل. خلي يذبحنا كشخة السنبل هاي، الما تنذبح ما تلحق على الحاصل، الما ينذبح ما كسم الله مني يطيح. فدوى اروح لك. خلي يقتلنا من يوم العشق قاتل، مو شغلة كرم بس هو، لا أنا بهنا بالعمارة، مو شغلة كرم بس هو. قضون تفرهد ويتمنى يسمع ليش، وغير الخادم وفدوتك ما قايل. خلي يذبحنا كشخة السنبل هاي، الما تنذبح ما تلحق على الحاصل، الما ينذبح ما كسم الله مني يطيح، الما يشرق بدمه يموت متخاذل. يقول للملائكة، يقول لهم: احجام رقابنا، احجام رقابنا، وقتل الحنين اختار من نزغر شتال الحضرة الشاتل. احجام رقابنا وقتل الحنين اختار من نزغر شتال الحضرة الشاتل. يقول لهم: عشقنا الحلوة بي معشوقنا الشتال، ما اخذنا فصل من واد متقاتل. سألوب الذبح هم قتله هاي بيش، هم قتله تكلفة رقابنا شياكل، هم قتله ركض زينب اش تطع لي، هم قتله سعر عبد الله ما واصله. عشقنا الحلوة بي معشوقنا الشتال، ما اخذنا فصل من واد متقاتل. سألوه بالذبح هم قتله هاي بيش، هم قتله تكلفة رقابنا شياك، هم قلت له ركض زينب ايش تطلع لي، هم قلت له سعر عبد الله ما واصل. الحسين يقول لهم: عشم عزب طحت ما ظل سهم للبيت. الخيل تروك بس شفت الله متفائل. عشم عزب طحت ما ظل سهم للبيت. الخيل تروك بس شفت الله متفائل. جو الحافر أو حالي عفي حسين خجلت خافن الحافر بعد ما نازل. ملائكة الله يقول لهم: جو الحافر أو حالي عفي حسين خجلت خافن الحافر بعد ما نازل. ملائكة الله ما متنخ بيكم، لا كل ساعة واحد صاعد ونازل. أنس ما طلع وياكم فزع ما أريد أبدع بعد كم جرح ما بازل. لا تلهون صعد الدرس راح يفوت، جاي يشعر محمد لسه ما قابل. يقلهم: اريد انطق بعد سو درب للخيل، خل تطحن الحنطة لا يطب سائل، لا تفحط الخيل ويوقف المشروع. اجاني الليل وانا الهسه متكامل، انا حنطة علي وللعصر ما مطحون، باكر شردة قل الوادم التاكله. أنا حنطة علي وللعصر ما مطحون، باكر شردة قل الوادم التاكل. يقول هموم السامن طحت شفت الله عين بعين، بوقت هانا ملت مدري العرش مايل. يقلهم يا لذة شوفت النس، يقلهم يا لذة شوفت نستني آخ السيف. يذبحون ورقبتي بهيبته تغازل، يذبحون ورقبتي بهيبته تغازل. يقلهم هذا كنت اشوفه بوجه ابوي هواي، واخيرا شفت معشوقنا العادل. بعد ينكشف له الغطاء، يسولف وياه مباشر، يقول له يا راعي البيت لعيونك نكفت البيت. عدا ذاك المحد بكل شي ما عازل. يا راعي البيت لعيونك نكفت البيت، عدا ذاك المحد بكل شي ما عازل. صعدنا لك نحور نحور مال اليوم مرجوعين اذا بينا نحر حايل. يقول الهي ما خلي نثر نقلت بدو جيناك، الهي ما خلي نثر نقلت بدو جيناك. ما ظل شي ورانا لليجي جامل، اللي ورانا ظل نزفنا حتى لا بعدين واحد يوقف وبرقابنا يبادل. الهي فيلم صرنا وابونا يصور ويطيك، فيلم مكبوس دم او سرد ما قابل، او سدينا فراغات الفيلم بالروس، الفراغ اللي عندنا عيب نسده بالفاصل. الهي شوي بعد لا تعلن استقبال، عطلها الجوائز مو شرط عاجل. ليش يا حسين؟ يقول له خدر ما بينا وقفة لوقفة التكريم. إلهي شوي بعد لا تعلن استقبال، عطلها الجوائز. مو شرط عاجل، خدر ما بينا وقفة لوقفة التكريم. بيا وذرة نطب عليك ونقابل. إله انحرج يمك من تجيب التاج، التاج يريد راسي وأنا مو كامل. إله انحرج يمك من تجيب التاج، التاج يريد راسي وأنا مو كامل. ولهذا قلت للملك بول بيت مو شغلة كرم، بس هو يستاهل، يستاهل. وهو الخالق علي ينعز عليه حسين. لا شوف الجميل، يقلهم هو الخالق علي ينعز عليه حسين. لا شوف الجميل الزايد الفاضل، يقلهم بعدني قاعد اشكر ربي على الكرار، ما حسيت لن خالق لابو فاضل. بعدني قاعد اشكر ربي على الكرار. وحتى ما أطيل عليكم وعلى أخوة الشعراء وأخذنا ما أخذ، اللهم ربي يوفقكم إن شاء الله دفاعنا للقضية ولشعائرنا ولمجلسنا. كل ما يقبل محرم أكو أصوات نشازات تطلع، ها المفروض هذا الشارع ما ينسد، ها المفروض هيك، المفروض هيك، المفروض أكو يصير تبرع إلى ما شابه ذلك. نقول له إذا مو ماي، هو يريد يطعن بالقضية لكن يدس لك السم بالعسل. قل له إذا مو ماي لا تفزع سهم لحسين، لا تذبح بنحره بحجة تتهذب. حسين حسيننا ونعرف نخدمه شلون، الطير الفطن يعرف بمن يتشلب. رتب عقلك أول مرة عوف حسين، المرتب الدنيا بمنحره اللي يجذب. اشتريد السم موضوعك حرص بحسين، وانت اللي الكل بخيمته تعطبه. العزل ما تذوقت المهدي يحضر بيه، وتجي الزهرة تلم خدامها وتكتب، وإذا فتحت سجلها باكر الزهراء واسمك ما لقيته ويانا لا تعتب. نعم هذا السجل للمحترق بحسين، العلى خبزة عياله يقدم الموكب، للعايف مريضه ويبكي على السجاد، لليقضي الزيارة ويرجع مغندب. تعيرني بدمعتك تنقطف لحسين وتتنقب شهر لو مات لك مذنب. تعيرني بدمعتك تنقطف لحسين أو تتنقب شهر لو مات لك مذنب. دحطها بمختبر دمعة حسين وشوف بعد ما نبكي ذا ما به عالم طب. الفخر للي يصعد من يشوف، الفخر للي ينزل من يشوف مسبيات، الفخر للي ينزل من يشوف راس حسين. مو يصعد لبايا ويقعد يعقب، مو يصعد لبايا ويقعد يعقب. ها سديتوا شارع، صوت سماعات، ها دمكم مقزز، رايكم متعب، اعتراضك مال واحد عايش ويا حسين، بس لا كنت قاعد بالمخيم حبع وانا مشتشل كنت، انا مشتشل كنت من مرة ويضحكون الشماتة وصوتهم ما ينبلع مترب. ربع حسين. ها مو بس قمت تلطمون، قلت لو على خشمك ننصب الموكب. ربع حسين ها مو بس قمت تلطمون، قلت لو على خشمك ننصب. لا منك، قلت لو على خشمك ننصب. حسين البن نزف شق السما ودلاك وقال لك صير خوش ويمي بس اندب. هذا العلم ودك خنصريدا طا خاطر باكر تكضيدك وتحسب. ولك هذا لي بس حتى انت تشرب ماي انقطع خاطر تظل مسترسل وتعجب. قل له البعيد، قل له على كثرة صلاتك، على المزايا البيك، على الذنوب وتشرق بيها وتغرب. على ياهي تشوه لطمتي على حسين وعرفتك ليش هالقد تنتقد وتسب. أزرق موقفك ما بي نزف، وحسين ألف عام ولهسا موقفه مرطب. حسين الما يريده يذب هذا عليه، يذب بقلبه شك وحكي الما يعجب، ونظر على ذوقك واعترض للموت. بس بنسبة الحب كون متأدب، لا تقارن حرقتي بحرقتك بحسين القاعد صدر ما ينقاس بمشلب. هذا واستغفر الله لي ولكم برفع الايادي جميعا والصلاة على محمد وآل محمد.